واحد السيده عندها واحد لو كولي عطاوه لها كادو، ومورا واحد العدد من السنوات ولا عندها شي واحد ماشي جوج 3 ديال الكولي اخرين. يعني بالنسبه لها اللؤلؤ كيولد كيتكاثر وكيولي من كولي واحد يقدر يولي عنده 3 لي كولي. انا بعدا ما تيقتهاش صراحه. اليوم غادي نقول لكم 6 ديال الخرافات اللي متداولين عندنا بزاف واللي بالنسبه للناس حقائق وما كما ولكن الحقيقه الاولى، الالماس ولا الديامون ماشي هو اغلى حجره. الحقيقه هي ان جوج اغلى حجرات في العالم اللي تباعوا باكبر ثمن يعني كانوا الماسات، وحده كانت زرقاء وحده غوز. لكن هادشي ما كيعنيش ان اي حجره الماسه غتكون اغلى من حجره من نوع اخر اللي في نفس الوزن، يعني عندهم نفس العدد ديال الكارات. الثمن كيتحدد بلا كاليتي. وباش كنعرفوا لا كاليتي ديال الحجره كاينين واحد 4 ديال ليسي اللي كناخذوهم بعين الاعتبار، واللي هما carat, color, clarity and cut. carat هو الوزن، ومن بعد عندنا اللون، الصفاء، وعاد القطع يعني التقطيعه ديال الحجره. مثلا كيقدر يكون عندنا لو ميم ديامون ولكن التقطيعه ديال واحد خدات وقت اكثر، مجهود اكثر ولا علم اكثر باش انها تقطع. داكشي علاش كتكون وحده اغلى من الاخرى واخا عندهم نفس الوزن. ملي كنهضروا على لا كلاريتي ديال الحجره كنهضروا على دوك لي زانكلوزيون، واحد شي شقات ولا شي حاجات كيكونوا لداخل الحجره، يعني ما تكونش صافيه كومبليتمون، كتبان لك ما فيها حتى شي تشابهات. ما عرفتش واش كاينه هاد الكلمه ديال التشابهات. وبالنسبه للوزن ان كارا هو 0.200 غرام، يعني كل 5 كارا هي 1 غرام. ومنه نستنتج انه ممكن يكون عندنا ان ديامون اللي فيه 1 كارات اللي يكون ارخص من ان صافير اللي فيه 1 كارا الا كان مثلا اصفى منه ولا كانت التقطيعه ديالو اجود الى اخره. ثاني خرافه واللي متداوله عندنا بزاف، الجوهر كيولد، كتخبيه في شي القطن والظلام كيولد، تقدر تولي عندك دي كولي منه. وهذيك ليستوار اللي قلت لكم راه سمعتها بصح ديال انها كان عندها كولي ولا عندها 3. اول حاجه نفهموها هي كيفاش كتصايب لينا اللؤلؤه. ملي كيدخل عندنا واحد الجسم غريب، نوع من انواع المحار، حيت كاينين بزاف ديال انواع المحار اللي كيصايبوا لينا اللؤلؤ ماشي غير نوع واحد، وداك المحار هو اللي كيحدد لينا مثلا لا طاي، الحجم ديالو، اللون ديالو الى اخره. ولكن ملي كيدخل واحد الجسم غريب كيدخل لينا في هذيك المحاره، اي حيوان كائن حي يعني هو كيدير واحد لو سيستيم دو ديفونس، يعني كيحاول يحمي راسو. هذاك لو سيستيم دو ديفونس كيبدا يخلق واحد السائل باش كيغطي هذيك الماده المهيجه، حيت هي كتيريتيه، بحال كتحسوا بالحكا ولا كيصيب واحد الغشاء، وهذاك الغشاء كيتسوليديفيا كيقصح وكيبقى غادي وكيوليو عندنا طبقات. يعني كنشدوا واحد لابير وكنقطعوها على النص، ولا الا شفناها فاكس الا درتي لها الراديو دوزتها بالسكانر غادي يبان لك واحد الدوارات بحال هكا بحال الشجره. ملي كتقطع الشجره على النص يبانوا لك واحد لايرز، يعني طبقات ديال لاماك، هو اللي كيعطي هذاك البريق ديال اللؤلؤ. اذا هذيك اللؤلؤه كتحتاج واحد الوقت طويل، سنوات، يعني 2 ans 3 ans 4 ans باش انها كتكون لينا اللؤلؤه. كل ما كانت الطبقه ديال لاماك غليظه كل ما كانوا لي بيغ اغلى، كل ما كانت رقيقه كل ما كيكونوا ارخص. اللؤلؤ الطبيعي اللي كان شحال هذه هو اللي كان مثلا كتدخل واحد الحبه ديال الرمله وكتدخل وكتبقى غاده وكدار، يعني كتكون فريمون اللؤلؤه الا شفتيها بهذاك السكانر اللي دوينا عليه قبيله كيبان لك بارفيتمون بحال الشجره. نقدر ندير شي حلقه خاصه على قبل لي بيغ، حيت واحد الموضوع اللي مهم. ملي كيقول لك شي واحد كان عنده واحد العقد ديال اللؤلؤ كانت فيه 20 حبه، دازت 10 سنين 20 عام ولات عنده 21 حبه، اللؤلؤه ملي كتخرجها من بلاصه ما كيبقى يوقع عليها والو، ما كتبقى تزيد ما كتبقى تنقص، حيت ما بقاش الحيوان اللي غيصيب ليه هذاك اللاستر اللي غادي يدور عليها. طبقه البراقه، اي واحد عنده هذه الفكره قالوها ليه الناس القدام، راه هذه الفكره غير صحيحه وتقدروا تقلبوا في الانترنت. من الافضل تكتبوا بالانجلي وتشوفوا واش ممكن ان اللؤلؤه تعطي تولد لؤلؤ اخرى، ما غتلقاو حتى شي ريبونس، حيت ما طاحتش لهم في بالهم. هذه طاحت على المغاربه وبقاو تيتواتوا. يمكن هذه كيديروها شي وحدين باش انهم يقدروا يبيعوا اللؤلؤ فاسيلمون، يقول لك هذا راه كيولد. نقدر نكون غلطه، الا كنت غلطه قول لي في الكومونتير بلي راني غلطه. ثالث حاجه النقره، ما كتاكلش الذهب. كنت صايبت واحد الخاتم لواحد لا كليون، درت فيه الذهب، درت فيه حتى النقره، كان واحد لابلاك درت فيها النقره تحس من الحجره. يعني جاني واحد الكومونتير من واحد السيده وقالت لي بلي راه الذهب كياكل النقره. انا هاد المعلومه قبل ما عمرني ما سمعتها، ملي جاوبتها في الكومونتير قالت لي بلي هادشي راه سمعوه من جدودهم ومتواترين هاد القضيه ديال انهم ما خصهمش يخلطوا النقره مع الذهب لانه كتاكلهم. الناس من ديما كتستثمر في الذهب والنقره باعتبارهم واحد المعادن اللي هما ثمينه واللي كيصبروا لعوامل طبيعيه كثيره. الا خدينا مثال ديال واحد الدار اللي جات حدا البحر والباب ديال الحديد، غتلقى داك الباب ديال الحديد تكال من تحت،
كثرة الملوحه الى اخره. ولكن الا كان هذاك الباب بالذهب راه غادي يبقى بالذهب حتى يموت هذاك السيد ويمشي كيبقى هذاك الباب تماك. النقره باغ كونطخ كتكحل بسبب الاكسده، حيت كتكسب ماشي حيت الذهب اللي حداها، ولكن هي كتكسب نورمال انها تكسب. باش اننا نفيكسيو هادشي غير كنشدو مثلا لي بيجو ديالنا كنحطوهم في شويه ديال المدافي، صابون ديال المعان ولا شي حاجه وشي سنان وكتحكها وكتمشي. ولكن واحد التوب اللي خاص ببوليساج ديال النقره كتشدها كتمسحها كيبان لك هذاك التوب ولا كحل والنقره بيضت، حيت هذيك غير الاكسده كتكون في الطبقه الخارجيه. ولكن ملي تنهضروا على ان النقره كتاكل الذهب، هذه واحد المعلومه اللي ماشي بصح. وغالبا في الدول الاخرين كيكونوا عندهم بزاف ديال لي بيجو اللي كيخلطوا النقره والذهب في نفس لو بيجو. وهادو بعض الصور ديال امثله ديال خواتم زوينين بزاف واللي مصايبين من النقره والذهب. هما صحه سلام غيبقاو زوينين من ورا واحد 200 عام الا جيتي هما هذوك ما تاكل منها ما تاكل منها. رابع حاجه هو الاستثمار في الذهب. الثمن باش كتشري خاتم دخل فيه الثمن ديال الذهب، الثمن ديال الصنيع، فيه الكرا والماء والضوء ديال المحل، لي فريزون باش جا من هنا لهنا، لي طاكس الا كانوا كيخلصوا لي زامبو ديالهم، لي ماشين باش كيخدموا كلشي. سي فري كو الا لبستي واحد الخاتم راه غادي تزوقي به يديك، ولكن الا كانت عندك النيه ديال الاستثمار من الافضل انك تجمعي واحد لاصور. تقدري تاخدي سبيكه ديال النقره مثلا، سبيكه ديال الذهب. حاليا سبيكه ديال النقره دير تقريبا 6500 درهم، وبيان سور راك تطلع وكتهبط، ولكن هي واحد لا فورم ديال الاستثمار. ولكن الاستثمار ديال انك تخبي فلوسك ماشي ديال انك تكبر فلوس، حيت كيبقى ديما الاستثمار هو شي حاجه اللي غادي تجيب لك الدوبل ولا التريبل ولا ما علينا. المهم كتبقى اكثر من انك تاخذ خاتم وتحاول تعاود تبيعه، غير يكبر مع الوقت. ولكن ملي كنشري واحد الخاتم وكنعاود فيه البيع ما كيعاودوش يشريو من عندي بنفس الثمن، حيت هو كيشري من عندي باش يعاود يذوبو باش يعاود يخدمو. دونك نستثمر في سبيكه ديال النقره ولا سبيكه ديال الذهب. تقدروا تمشيو عند شي محل قريب لكم وتسولوه واش يقدر يشوف لكم يدبر لكم على شي سبيكه وتشريوها من عنده وتستثمروا فيها. خامسا الذهب ما فيش بزاف ديال الالوان. ملي كنقولوا الذهب الاحمر، الذهب الصفر، الذهب الليموني، الذهب الخضر، الذهب الازرق، هادو تيكونوا تخليطات، يعني كيخلطوا واحد نسبه ديال الذهب مع واحد النسبه ديال النقره مع واحد النسبه ديال الكويف مع واحد النسبه ديال الزنك مثلا، باش كياخذوا واحد اللون اللي كيبغيو. مثلا بالنسبه للذهب الخضر والازرق واخا تكونوا ما عمركم شفتوه كيديروا ليه واحد لي زيتاب اللي شيميك بيان سور باش انه يقدروا يخرجوا داك الزرق ولا داك الخضر. الذهب هو صفر، لونه صفر صافي. 24 كارات تكون صفراء. ملي تكون 18 كارات تلقى فيها روز جولد، كتلقى فيها ابيض الى اخره. ونقدر ندير شي فيديو سيباري نشرح فيها هاد القضيه ديال شنو هو 18 كارا شنو هو 24 كارا. ثالثا واخيرا الخطا الشائع اللي متعارف عليه بزاف هي ان اللؤلؤ الا ما لبستيش كيموت. اللؤلؤ بصح انه خصو يتلبس، والا ما تلبسش واحد المده طويله كيبدا يفقد هذاك اللمعان ديالو. نورمالمون ملي كيكون عندنا واحد العقد ديال اللؤلؤ هو اخر حاجه كتلبس، هو اخر حاجه، يعني حتى كنلبس كنرش كندير كلشي، الريحه لي كريم اي حاجه الداليه الاولى حتى كنسالي كلشي عاد كنلبس. دونك اخر حاجه كتلبسي اللؤلؤ، واول حاجه كتحيد منين كنوصل للدار ولا ملي كنبغي نعس ولا منين كنبغي جو سي با غادي نحيدو وعاد غادي نعس. السبب علاش خاصك تلبسيهم اكثر، سبباش والله ما عرفنا السبب والله، هو ان الدهون ديال الجسم كتغذي هذيك الطبقه الخارجيه وكيبقاو لامعين اكثر كل ما لبستيهم اكثر. منين كتبقاي تلبسيهم هما كيبقاو يقيسوا اللحم ديالك وتيوليو تيبريو اكثر، باغ كونسيكون كنقولوا باللي كيوليو حيين اكثر. ولكن الا خليتيهم في البلاكا مده طويله مخبيين بداو يفقدوا هذاك اللمعان ديالو، ولكن اون فوا كتعاودي تلبسيهم راه كيعاودوا يحياو. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. الا كان عندكم اي اقتراحات كتبوهم لي لتحت لي كومونتير. الا بغيتو تتبعوني في السوشيال ميديا لتحت تقدروا ديروا سبسكرايب الا بغيتو. ميرسي حيت تفرجتوا في لا فيديو. لو وصلتوا حتى لهنا راه جو سي تري هوغوز. كنت بغيت نقول لكم هاد المقدمه في الاول ديال انني جي ديسيدي انفان انني نبدا نحط دي فيديو سور اليوتيوب. كنت كنبروكراستيني هادشي من شحال هادي. دونك شكرا جو ريميرسي، وان شاء الله الا كان عندكم شي بروبوزيسيون كتبوها لي في الكومنتس داون بيلو. و تشاو.